خويا، شحال هاد السلعة هادي؟ تبارك الله. شوف خويا، ما تصور، ما صور، ولكن ما تصورني. لا خويا، ما تنصورش، التصور الحولي. بشحال الحولي؟ هذاك 150. 150؟ او. كيفاش هاو؟ بزاف اخويا، حاولوا مع المواطن. عاود امك، هذا هاو. السلام عليكم، تبارك الله عليكم اخوان. بغيت نقربكم شوية من واحد الصورة ديال واحد السيد شناق كيبيع ويشري في الكسيبه حد بن سوده، مدينة فاس، بتاريخ 9/6/2024. واحد السيد كيصور وكي partager الاثمنه اللي كاينه في سوق حد بن سوده فاس مع الاخوان، مع يعني les fans ديالو. بقى فيا الحال على واحد الطريقة دار هذاك الشناق، وهانتوما غتسمعوا ونعطي رايي انا مور الفيديو. خويا، شحال هاد السلعة هادي؟ تبارك الله. شوف خويا، ما تصور، ما صور، ولكن ما تصورني. لا خويا، ما تنصورش، التصور الحولي. بشحال الحولي؟ هذاك 150. 150؟ او. كيفاش هاو؟ بزاف اخويا، حاولوا مع المواطن. عاود امك، هذا هاو. علاش كتقول لي هاو؟ مالك اخويا؟ عاود راسك عليا داك التليفون راه غنهرسو لك. نتوما خصنا نديرو عليكم حمله كي الشفاره، نتوما خصنا. استغفر الله العلي العظيم، هذا جينا نصورو بقات يسب بنا كاع، استغفر الله العظيم. دابا شاهدتكم بها الاخوان، واش هذا اسلوب كيهضروا به الناس مع الناس؟ قال له عاودها لامك مباشرة وتساب. داك السيد يعني في ذاك اللحظة حضر عقله، ما بغاش يدخل هو وياه في نقاشات. راه ربحو منين قال الله ينعل الشيطان ومشى غيرها. وكا كان طاح في شي واحد اخر عنده كيربح كي الخطية، غتكون هضره واحدة اخرى، وتوالمت داك الكسيبه ما غيرجعهاش للدار. ما عليناش، موضوعنا ماشي هو هذا. الموضوع ديالنا هاد الناس هادو تصرتوهم، هاد الناس هادو تصرتوهم وتصرتوهم بزاف. لا لا يعقل الاخوان، حولي كيف ما شفتو نتوما وكيقول له ب 150، عاطيا 150. يعني انت بشحال باغي تبيع؟ ملي كيقول لك بنادم 7500 درهم عاطينها، وانت بشحال ناوي تبيع؟ الا كان هكا بنادم يمشي يشري ضروبه ب 10000 درهم. ولاني تصرتوهم، قسما بالله الا تصرتوهم، تصرتوهم وما كايناش مراقبة. دابا انا اللي كيحمقني ما كايناش مراقبة من طرف المسؤولين صاحبي، ما كايناش مراقبه، ما كينزلوش للاسواق، ما كيشوفوش الاثمنه كي دايرة، كيبقاو علينا غير العلف غالي، الكسيبه غالية. ياك الكسيبه قلتو جبتوها من رومانيا وقلتو جبتوها من اسبانيا وكطاح عليكم بواحد الثمن بسيط، تا هما دخلتوه بالكيلو، تا هو ولا ب 3000 درهم تا هو. واش ما حاسينش بالدرويش؟ واش ما حاسينش بالانسان راه ما عندوش؟ واش ما حاسينش بالانسان مازال كيخدم ب 60 درهم، مازال كيخدم ب 70 درهم؟ راه لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل. واش ما كتحسوش بالانسان ما عندوش باش يعيد؟ ما عندوش باش يعيد. كاين اللي ما خدامش وعنده وليدات، كاين اللي خدام وخدام ب 60 درهم و 70 درهم في النهار. واش غياكل منها ولا يخلص الكرا ولا يخلص الماء والضوء ولا يمشي يجيب شي كورده في هاد العواشر يمشي يقج راسو؟ وهبطوا راقبوا الاسواق، راقبوا عباد الله، راقبوا الشناقه شنو ولاو كيديروا في عباد الله. راه طايح. شوف، الحكومة كتعطي العصا، الشناق كيعطي العصا، والدراوش هما الضحية، point final. السلام عليكم، وكان هذا هو الفيديو لهذا النهار. تبارك الله عليكم خوتي.